هنا. مزيانه. هادي شابه هادي. كي راكم شيرات الزبدة بنينه، بصح هادي على ما تنباعش حنايا عندنا. هذاك يبيعوها، سقسي عليهم، ما سقسيتي بالك يبيعوها. شو ما كاين، انت مادام كنتي سقسي تبيعوا الزبدة. كي راكم شيرات، عرفت كاع راني دايرة ال live ولا في الصفحة تاعي الاولى ولا الزوجة. البنات لا لا كنت الرياضة. لا كنت الرياضة. غادي يولي يتلصق. خليه معليش، كيف نمشي نطلع كيفاش الله البنات راني ناكل فيه واحد الزبدة بنينه بنينه لواحد الدرجة تقول فرماج، بصح بنتها قاطعه فيها ريحه المعيز. ها واه شحال حكا شنو كيلو؟ دقيقة الصراحة ما كان ما دخل خايف يطيح لك العسل ولا يهبش. بورطابله يا اختي كانوا مدابزين عليا في طابله هنايا. لا نبغي هاك. اي ميرال امين، ديروا ال j'aime البنات. الحمد لله ماما اياد البارح درت deuxième séance تاع رقيق. شو لا الانترنت ما كانش، درت بنجمه ما كابتيتش عندها. باغي ندير ال live contre على بنت السوقر. والله ما قدرت نكابتي. قلت لك راكو خالعيني تصبحوا تهضروا. انا تاني كي خلعتني كي صبحت كومونتي، انا كاع ما نخش كومونتي للناس، ما نقدرش. راني فرحانة على ديك بيدومها عليا. سلمك زهره، جمعه مباركة للجميع ان شاء الله. صباح الفل. ما رحتش عند هذاك السيد، قال لي اليوم على البارح قال لي نجيب البلاغي. غادي نجيبهم، بصح غير قال لي نجيب مبلعين، انا مانيش باغية مبلعين، انا بغيت كيما هذه المحلوله. البنات من بعد نوريكم شنو شريت. السلام عليكم. سلام. بعد نوريكم شنو شريت. صباح الورد احمد. البارح المقبرة انا الحقيقة لي بداية سحب عين هكا قال لي، باسكو الاعراض اللي كانوا فيا كانوا تاع السحب. ربي وكيلهم اختي، كاين الله كاين ربي اللي يدير كاش حاجة باش يضر غيره ربي ياخذ فيه الحق. كونك هانيه. كاين ناس مساكين تعاني بصمت وما على بالهمش كاع بلي سحب. كاين الله، تخافيش. انا راني خايفة غير يجبد الصوالح من العسل، والله الا طيح حالك العسل. ايوا بردك. شو كراي شو. راني في دارنا درت نقاب. ربي يخلي لي حبابي، الله يحفظ لي حبابي، خمسة وخموس عليا وعلى حبابي، الله يبقي علينا ستر. قولوا امين البنات، قولوا باش نفكروا شوية عديان، قولوا الله يبقي علينا الستر، قولوا امين يا البنات. اليوم الجمعة ما تعرفوها من عندي ولا من عندكم. ديروا j'aime شيرات، والله مامي طلعوا لي الجامات وكاع، فهمت علاه؟ هذاك شهيتيني راني ريجيم. كولي اختي مولاها ربي، كولي مولاها ربي. ماما ماما سحروني على اللايفات واحد باش ما نديرش اللايفات. ماما كرهت طافي كاع الفيسبوك، كرهت الفيسبوك. راهم يسحروا مع بالكيش، راهم يسحروا بيجيبوا les abonnés ويسحروا بيجيبوا les vues. OK كرهت كاع داري اختي، داري كرهتها، وراجلي نشوف فيه جن في الليل. لا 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 لا، حطك حطك حطك. البنات كان عندكم وحده ال pâté fumé شحال بنين يهبل، شو منه. الله يحفظك عمري ذات النقاب، يعلي بمقامك حبيبتي. والله ما على بالي وين جاية، ما نكذبش عليك، عيني وراس وين جاي، عيني وراس، عيني وراس. والله والله كون جيت تجي قريبه ليا والله الا جيت شفتك. ما نعرفش، انا ما نعرفش. ما الصحراء. ها؟ انا ما نعرفش. صباح الخير يا ربي اختي حبيبتي، يلم شملك ان شاء الله. آية يلم شملك عزيزتي مع الزوج تاعك. ياك ماما لك اللي جاني من تحت. طالع عندك ولدي، هذا ولدي. لا يا مامي يا مامي، شفت ولدي جاني تحت الطابله. oui oui، ما خليني لا قهوة لا ناكل لا نفطر لا، على ديك نقص. هو كي يرقد يبغى يدير هاك، جا الحرنه. كيفاش ناض؟ هو هاكا تجي هاكا الحرنه هاكا مشيطني. هات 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 انت هات هات. هيا عندي. صح يبغي tétine. باغي يرقد باغي يرقد، راه ياكل عيني. تامنيني بلي ما بغيتش كاع نرجع، امني ولا قعدي اميره؟ والله راه داري ما بغيت نرجع لها والله العظيم. صباح الورد غسيره، صباح الورد. شيراتات الخبز تاع النخاله كيش بغا نزيد 10 كيلو في البلاد. قالت لك، قالت عين ولا راسي ما راش في مش عارف وين في كاعها. عين اختي، وعلاش ما تكونش العين؟ علاه زعما ما تكونش العين؟ يمكن يحزوك ويعينوك على الضحكة تاعك، pas forcément تكوني Miss Monde، فهمتي؟ يحزوك ويفركتوا لك دارك اختي. او الضحكة برك، هتشري شرميطه فوقك تشريها جديدة، لا بغات تشريها ب 40000 وتلبسيها يحزوك عليها ويعينوك عليها وما يقولوش ما شاء الله اختي، علاش ما يعينوكش اختي؟ ها ترفدي ولدك وخارجه في الزناقي، ايوا ويحزدوك على هذيك الرفده تاع ولدك، كون يجبروا يقلعوا لك اللقمة من فمك ويقلعوا لك ولادك من حجرك. ها قولي اختي، تلبسي شرط نهار اللي تعيدي انت، لا عيدتي ما على باليش لا تعيدي، كي تعيدي انت باين سقسي، كاين ناس تشوفك تقول لك ما شاء الله، وكاين ناس تقول لك هو الحية ما شريتيها شابه، وتقول لك لا ما شاء الله لا والو. ها العين جات اختي، تبدا من صبع صغير. ها اختي قولي، العين كاينه اختي، كاينه وتكون كاينه. ها شاه قالت لك ماما كاين عين الاعجاب وعين الحسد، قال لي ما يقولش ما شاء الله اختي. وكاين اللي لا اله الا الله محمد رسول الله، كي يشوفك يطير لك اللقمة من فمك اختي، طير. انت تشوفي فيها هكا قدامك باغي تاكليها وهي طايره غير بعينها اختي. اختي العين كاينه وتكون، يمكن حتى انت راهم عينينك ماكش عارفه، كنت تقدبي المصلحة وتسيقي مجرتك الخانزه، يقولوا ربي عطاها الصحة راهي تسيق في مجرتها اختي. حنا تاوعنا يعينوا اختي، ما كان لا ما شاء الله لا والو. على بالك بلي العين تاع المسلم تجوز اكثر تاع الكافر، parce que نعرفوا بلي العين حق وما نقولوش ما شاء الله. نرد عليها ما تقولي ليش ما تعمريش راسك يا حبيبي يا حبيبي، انا ويخرج كيف في قلبي. هو هذه حقيقة، لا غالب c'est comme ça. كاين ناس تنسى هذيك كلمة ما شاء الله، ماشي genre ماشي باغية تعينك بصح تنساها. كاين اللي تنسى، وكاين اللي هي بالعاني ديرها هكا، بالعاني تعينك بالعاني اختي. وعلاه العين ما تعين؟ على ما يعينوناش اختي؟ ها هكا اللي تعينك غير شعرك شعرها مكشرد، هاكا اللي تعينك غير اسنانك، على نيفك، على عينك، على ما على باليش انا علاش تعينك انا، على بدعية، على سلسلة، على ضحكه مع راجلك، ضحكه مع زوجتك كي مجمعة في داركم ملايمه كما قال لك، ملايمين متلايمه مع عائلتك. كاين هذه يحزوك عليها اختي، يحزوك على كلشي. العرب جيب لهم ضربه ان شاء الله يسود لهم السعد، يخنز لهم البيطان، déjà بيطانهم خانزين، كثروا لهم غير الصابونات هنا باش يقلعوا ريحه الفوحه ومازالهم فايحين. خاصنا فوحه الفم، هما البيطان يتنقاو بطرف صابون تنقاو، خاصنا فوحه الفم وحاجه تنقي القلب. ها حبجيانه العرب كي راهم مرض. واه قالت لك سامري، قالت لك ما يصيبنا قل لن يصيبنا الا ما كتبه الله لنا. وراني معاك اختي، بصح العين كاينه، كاينه اختي العين. ها اختي هي قالت لك ماما، قالت لك الرسول عليه الصلاة والسلام صلوا عليه جماعة، قالت لك نصف امتي ماتت بالعين، الرسول قالها عليه الصلاة والسلام، شافها في الاسراء والمعراج اختي. الله غالب، انا الصابون تاع القلب خصهم صابون القلب ينقوا قلوباتهم حبيبتي. كيما انا درك راني ناكل في الزبدة تاع البقري، كاين ناس يعينوني عليها، نضرب في الخبز تاع النخاله تاع عين بيا، كحل من الداخل كي شباب كي قلوبهم، يعينوك عليها normal، يعينوك على كلشي. كاس كيما هذا تاع الزليج يعينوك عليه normal، كلشي يعينوك عليه حبيبتي. ما تقوليش بلي واحد ربي عاطيه يعينو هذاك العاطيه، الخير تلقايه في الزوالي، ماشي اللي عند ربي عاطيه، ديريها غاية في راسك. parce que تقدري تقولي بلي 90% من المواطن الجزائري زوالي، كيما انا كيما انت كيما كاع الناس. وكاين هذيك الفئة اللي عندهم الدراهم، حنا ما غاديش نروحو نشوفو هذيك الفئة اللي عندها الدراهم، parce que تعيي تحلمي ما غاديش توصلي هذيك العيشة اللي راهم عايشينها صحاب الدراهم. حقيقة تقال البنات يعينوك غير الزواوله اللي كيما كيفك. لو كان ترفدي خلايا، ترفدي غير شوية تاع الاخر، شوية تاع حوت، تشري شوية سردينه، يعينوك عليها، يشوفوها من البورصة يقولك راكي تاكلي في السردينه، ماشي مصحتك ولا ها والله. يعين اختي، عين كاين اختي يا لطيف. واحد راه معلق علم تاع الجزائر في طاقته، ها والله. البنات خاصني هذيك البوندانات اللي يديروهم في اليد هنا، فيهم نص تاع علم تاع الجزائر ونص تاع فلسطين، وين نلقاهم؟ كاش وحده عندها تبيع حالي، ما على باليش وين نلقاهم، قولوا لي وين نلقاهم. من باعوا غير في وقت البور. جماعة سمعتوا جديد؟ قال لك اللي راح بالتريكو تاع الزليج، مشجعين تاعنا تاع الجزائر، قال لك اللي راح بالتريكو تاع الزليج قطر ما خلاتهش يدخل للسطاد. بصح علاه؟ انا نروح لهم بهذا ماما، هذا نديه. ها الزليج هذا في اللعبة تاع اليهود. قولي والله ها شوفي تحت النجمة تاع اليهود، هاكي النجمة تاع اليهود. فيها ستة. اخلع شتا منا نقطعوها. قولي والله غادي زعما نعطيهلكش انا غادي ناكل. لا والله غادي نديه، نبقاو به برا في الزناقه، نخرج في اللوطه ولا نبقاو به. هذا كيما بغاش يرقد، هذا يرقد، هذا قبيح، هذا قبيح، هذا يرقد بالهدف. تكون شفت البارح في الحانوت، راح عند واحد normal، قال له روح عندي، كان مع مرته وقيل ومع امه ولا واه يروح لك هذا تاع راح رفده شعل ويدور به، حتى سقساني مول الحانوت قال لي ولدك وين راه؟ قلت له ولدي راه مع ال collègue تاعكم. قال لي لا داك ماشي ال collègue تاعنا. قال تما client ودخلها يا هذوك يخونها لي، عجبه وقلت له روح عندي ما بغاش. حرزي دار وقعد عنده. حرزي لا بنتي. لا متتبعين. إيه. دار وقعد عنده normal. السيد يبغي يرفدوه الرجال. راجل. قالت لك واه حسبتها الوان مثليه ممنوع. كيف الوان مثليه؟ هذا مثليه ولا ال rouge وال bleu وال شو الانواع مثليه؟ تاع النقوشه. هاكي عيان شاه لا والله لا بنين تاع الزبدة تاع البقري هذاك، والله لا ما شاء الله. ضربي الزبدة وقولي ما كليت. شوفي اختي ها دارها لنا بالبورصه، حسبت قلعت البورصة راني غير نضرب في الزبدة اختي. عطيني شوية طاقة، حسيت روحي فشلانه. رضيت البارح حبيبتي ما نحطش فيديو، قلت لكم فيديو. لا ماشي الراحة لا لا انا قبيحة، انا كنت قبيحة. واه كان عندك الصح يا ودي، حتى وتقضي صوالحك في الكتمان يجبدوك العربي، قال لك تحكمك الدولة ما يحكمكش العربي، ما يحكمكش الشعب. اختي تاوعنا بسلامتهم. نوريك انا اللي غادي نقطتك يا ديال. قالت لك va travailler, ça c'est mon travail حبيبتي، les réseaux sociaux. T'es ma cliente aujourd'hui Kika, la bienvenue. قالت لك شاه ريت شكون لابسو في السطاد. قالت لك لا كاين اللي لبسو في السطاد، مش كاش منها. قلت لك المرحلة عندي. لا ولا حاجة، بالك حاجة دخلوا بلا بيه ولبسوا الداخل. لا لا ماكش تاع المغرب، بغا يدخلوا supporter، تاع المغرب داخلين باش يسيبورتيو، ما خلاوهمش يدخلوا به. دخلوا باه يسيبورتيو المغرب. ما على باليش اختي. المهم قال له انا algérien، قال له على ما وعلى دخلوا باش يسيبورتيو تاع المغرب، normalement خلوهم، بصح على دخلوا باه يديروا فتنة. لا حنا ما نبغوش مشاكل، حنا ما نبغوش مشاكل. انا وحده من الناس، ناس كيما ما يشرفونيش، هم خاوتنا. حنا زعما كون طلعنا المونديال زعما ما غاديش يفرحوا لنا، غادي يفرحوا لنا. انا هي في الحق صامته بلا الجزائر، normalement كان غادي يخرجوا كتما والله العظيم، والله لا غاضتني انا. قلت لك بابا رانا كل يوم دايرين l'ambiance وخارجين نايمين والله العظيم. والله العظيم لا غالب مكتوب. ابو نجاح الزاد عنده بنت الشيرات، نروحو بوركو، نروحو نبوركو الشيرات. نخيتك ما شاء الله تبارك الرحمن. على بالي كاين الناس بيقولوا لا ما شاء الله لا والو، ها زادت عندها بنت البنات. ها خلايا راه غير كيزيد، وزادت زيدت مرتها. قلت ماما قلت لها ماشي غير كيزيد، قالت لي هاو بنتي هاو قالت لي هاكي حاسبتهم، هاو هذه عندها الخدامة وعندها تربيها. ماما قالت لي سكتي. بونجاح اليوم ايش كيبيك؟ عارف يتربى لها بالمعيشه ولا يتربى لها بالميدان. اختي يا اختي حنا لا ما عندناش كيما هكا كيما بونجاح وكاع يربوا لنا ولادنا ومغبونين. لا تربي ولدك تحت كلشي مريح كلشي هاد مرادي. هو وعلاه هي ما يترباش ولادها تحتها، هي عندها خدامه، ما عندهاش خدامه. الدنيا درجات. ربي يزيدها ان شاء الله كيما عطاها يعطينا. قولوا امين البنات. اليوم الجمعة ما تعرفيها لا من عندي ولا من عندك. ما تعرفيها لا من عندي ولا من عندك حبيبتي. قولي امين، قولي يا ربي يرزقنا واليوم الجمعة. امين. قولوا امين يا البنات يا رب. ان شاء الله ربي يرزقنا من حيث لا نحتسب يا ربي، يا ربي يا ربي الهنا والصحة وطوالة العمر باش نزيدو نكريفو العديان. قولوا امين البنات. ها اختي لا هو لازم، ها كل وحده شيرات ما عندكمش عديان نتوما، كل وحده فينا عندها عديان. ها سلمك حسينه، سلمك عمر، ربي يخليك. قالت لي اختي ريما الله لا يحرمك من دارك، ربي يحفظك بيتي يا ربي. ها ولدي ثاني يقول ربي ان شاء الله اللي عندها شي مريض ربي شافيه والصحة واعرة جدها من تروح. قولوا امين يا البنات. اللي باغية الدراري الله يعطيها طزينه، طزينه تاع دراري. ما عاد كاع شكون اللي هضرت معايا وقالت لي ما عنديش دراري، ما عقلتش، ما ننسى على بالي ننسى والله. تامني كون نجمع في وسطكم وانتم تكونوا دايرين زعما par exemple نميمة ولا تنشروا في فلان ولا فلان، راني نسمع بصح مانيش كاع معاكم، ومن بعد ننسى. ان شاء الله ربي يعطيكم الدراري يعطيكم الرزق. والله لا نتمنى الخير لغيري اكثر من نتمناه لروحي، parce que علاه ملايكة ترد عليا تقول لي ولكن بالمثل. والله دعوه من القلب يا البنات، والله حتى وانسان ما يبغينيش انا ربي يعطيه ان شاء الله باش ينساني، يعطيه الحاجة اللي ناقصته في حياته باش ينساني ان شاء الله. اللي ما عندهاش في حياته ان شاء الله ربي يعطيها له غير باش ينساني حبيبتي. والله ما نتمنى الشر لاي انسان والله العظيم، وربي يشهدوا لي من الجمعة ونتحاسب على قولي. قالت لك استر، امين يا ربي، امين، الله يسترنا ان شاء الله، الله يهدينا، الله يهدينا يا بنات. البنات بقى يروحوا المقبره، بصح المقبرة كبرت، ما نحبش كاع وين نلقى قبر عمي الله يرحمه. قلت لك يا هود، قالت لك اللهم امين. شاه جيتي غضبانه عليهم ولا اخرى؟ ربي غيتنا بالنو ان شاء الله، الشتا الشتا ان شاء الله ربي غيتنا ان شاء الله. تكون نو ماشي تاع فيضانات، باش ما يغرقوش الناس، كاين مساكن ساكنين في القصديري وكاع. ربي غيتنا وصاي ان شاء الله، ان شاء الله، ان شاء الله طيح النو اللي ما تكونش ضارة ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله. حنا بسلامتنا غير يصلوا عليها تجي، الله يبارك. صاي بدا يجبد في الطباسه ولدي. لا خلاتي normal، غير طاح عند الامام يدعي لنا صاي. والله العظيم حنا غير نصلوا عليها بخير يا خلي، كل ما نصلوا على حاجة طيح لنا. الله اكبر. اختي الامامة دعوتها مستجابة، والناس اللي معاه اللي في الصلاة هو يدعي وما يقولوا امين. عادي يقول لك ما تعرفيها من عندي ولا من عندك، واليوم الجمعة دعيت بالك وحده ولا من عندي، ما تقدريش تعرفي. ربي يستجب لنا الدعاء على هلا اختي، على هلا ما تقدريش تعرفيها اختي، والله ما تقدري تعرفيها. اوليفي ça va très bien et toi؟ اوليفي بغا يتزوج بيا، ماشي هذا بغا يتزوج بيا، لا لا نسيتيه ماما؟ قولي والله لا نسيتيه اللي بغا يتزوج بيا. كاميروني. واه عباكم بلي خطبني كاميروني شي دخلته للاسلام، بصح ما تزوجش به والله مسكين لا بغاني. كوني عايشه في الطليان ولادي يجوا كحل صغار، كان راهي كحلة صغيرة انا كنا نضربوا غير الروز ماشي الزبدة تاع البقري الصباح. يا راهي تشرب فيه في القهوة واسوف جاته، ها ماما ها القهوة راه ياكل كلش. هذا ياكل يا حبيبي. لا لا جزائري هذا، هاو بان كاميروني وبان جزائري هذا ياكل كلشي. شيطان داير لي عرضه اليوم في الليل، ما عرفتش علاش نلبس قفطان ولا بلوزة ولا ما عنديش قشيطه العرب هنا. انا كري شده بصح يكون حال نكري شده نروح بها. البنات دايرين لي عرضه في الليل، قالت لك الدراهم عبادها يا ربي من فمك، قولي غير امين نعيمه، قولي غير امين. قالت لك عليا انا دراهم عناوها نعيمه، قولي غير امين اختي، الله يرزقني باش نتعمى هكا يعطوني الدراهم ماشي غاية، ونعطي لحبابي ونعطي اختي قلع قلبي. انا ربي ما يعطينيش parce que قلبي زين، نفكر كاع الناس، هو ربي يمد غير اللي قلبهم ماشي زين، فهمتي؟ غير اللي قلبه ماشي زين ربي يعطيه، علاه؟ باش يختبره في الدنيا. انا من قلبي زين، انا تجي عندي تمشي صرفت البارح صرفت 200,000، اللي مسكين اللي يجي عندي نعطيه، اللي يجي عندي نعطيه، اللي يجي عندي نعطيه، ها هو انا علاه؟ ها شنو على ربي ما عطينيش؟ قدرت عند اختي قلت لها شتينا ربي لا ما يعطينيش، انا نرفد بشكاره تاع شكاره تاع دراهم كاع نعطيهم. حمدي الله يكثرهم ان شاء الله، والله يعطيني اختي فمك ربي درتي لي الفال، والله لا درتي لي الفال اختي. ها قال لك المال والبنون زينة حياة الدنيا، ها حي عليا، هاو ما قالش المال ونعيمه زينة حياة الدنيا، هاو قال المال والبنون زينة حياة الدنيا. انا انت كنت عايشه، كنت عايشه. نعم كنت تعرفي الدراهم. نرد عليها بالبارد، نكتلها بالفكرة. امين. ها قولي يا نعيمه، ها ما قالش ربي باللي المال ونعيمه زينة حياة الدنيا، ما جبدكش كاع، جبد المال والبنون. ربي يعطيني يا ربي، ربي يعطيني ان شاء الله، يعطيني ان شاء الله، ونمد لحبابي ونمد لعايلتي ونمد كاع الناس اللي عزيزه عليا حتى اللي ما نعرفهاش. اختي وانتي قعدي غير جمعي وحسبي للناس. ها نعيمه جمعي وحسبي للناس، الله يعطيك الخير ان شاء الله، والله ما ندعي لك بالشر، والله ما ندعي لك ولا خير منك، الله يعطيك الخير. الا كان حازتنا على لقمة تاع pâté fumé ان شاء الله ربي يعطيه لك وتاكليه، ولا تسكني في bâtiment روحي عمري نعطيك، نشري لك 10,000 ما كاش مشكل. ها والله قالت لك كي تصدقي ربي يزيدك، c'est vrai عايشه، نصدقوا على حسابنا عايشه ما نكذبش. لو كان عندي والله غير انا نمد اختي. انا ما نبغيش ندير هاد الصوالح، ما نبغيش نبينهم في les réseaux sociaux، كاين بزاف ناس تبينهم. ما نبغيش يجوا عندي تاحي ديري الخير ديما، انا ما نبغيش ندير الخير باش نبين للناس. انا كي تمدي لي حاجة وتقولي لي روحي مديها، هذيك تبقى امانه في رقبتي، نخاف parce que المؤمن ضعيف والله غالب، surtout حنا نسا. نقول اللهم ندير فيديو ونوريها، نوري صوالح الناس اللي عطاهم لي نمدهم للناس هكا باه نكون مصفيه، انا مصفيه ضميري مع الله سبحانه وتعالى، ولكن النية الناقصة تاع العربي هي اللي تخليك ديري هذا الشيء. بصح كي تكون عندك حاجة وباغي تمديها، مديها بينك بين الله باش ربي يستجيبها منك. انا ما نقعدش ندير لك ال live زعما ونقول لك باللي ها شوفي انا شبايا نمدها، شوفي تمشي هاكي فلانه ها نعيمه، شوفي اليوم انا رايحة عند هادي واليوم انا عند هادي. لا انا ما نديرهاش، ما نديرهاش. وعندي صوالح نديرهم كل شهر، كل شهر من حياتي كاين ناس هنا متكلفه بهم، والحمد لله يا ربي، الحمد لله يا ربي. وما نبقاش ندير لك انا ال live ونبين لك شنو ندير وشنو ما نديرش، ما نقعدش ندير لك نبين شنو ما نديرش، شنو ندير وشنو ما نديرش اختي. وليت كي ندير حاجة مني لهذاك الانسان، واللي بغى يدير دبر راسه، كل واحد بينه بين مولاه، فهمتي؟ انا خطره دخلت روحي في مبادرة خيرية، كنت قبل تاع العيد، راني عاقل عليها تاع العيد اختي، كثروا عليا القيل والقال، ما نكذبش parce que هما اللي فيهم يحسبوا في غيرهم، فهمتي حبيبتي؟ ما نكذبش اختي، ما بغيتش ندخل روحي. وقال لي راجلي خطيك، والله قال لي ريم خطيك حاجة العربي الندبي، بغيتي ديري يا سيدي عاوني غير عايله لا قدرتي، كاع عندها عامين ولا 3 سنين هذه. ايا من بعد من تما ما نكذبش على اختي، كاين ناس باينين عندي، ناس الحمد لله يا ربي، كاين ناس حبابي ويخدموا معايا ودايرين فيا confiance، كي تكون كاش حاجة نقول لهم وكل واحد يعاون. كاين ma belle-mère، كاين شيخي، كل واحد ويعاون باش اللي يقدر عليه. كي تكون كاش عفسه والله العظيم ن contacter غير l'entourage تاعي، وكي تكون كاش حاجة اكثر مني زعما نوصل ال message واللي يبغي يعاون منه لهذاك الانسان، باش ما نبقى الاخر قاعد تشوفوا ن bloquer واحد الحماره، واحد الفرخه بالسبيطارات. قلت لكم باش ما نبقى نتقلدها في يوم القيامة، ولا هما يكثروا عليا les blabla، parce que كاين ناس بزاف تهضر، انت ديريها منيتك طيبة وبغيتي تعاوني هذاك الانسان، بصح هما يكثروا عليك الهضرة. على ديك انا اللي بغى يقول بلي ري ما ديرش الخير غير يقولوا، انا ما نجيش باش نبرر لك بلي انا جاي ندير الخير ولا عندي صوالح نديرهم، ولا انا ما نبرر حتى الانسان. انا كاين ربي راه يشوف شي كاين في القلوب، هذا ما كان يعرف انت ربي شا كاين في قلبك، وانا يعرف ربي شا كاين في قلبي. وها وهي رايحة اختي، ما جاتش واحد مغطي بالخمار هذاك نيته زينة، parce que شفناهم غير البارح، شفت واحد معنقها واحد تحت ال bâtiment دايرة خمار اختي، دايرة خمار rose غير البارح خارجه معنقها لتحت، يعني ما الله يهديهم والله يستر علينا ويستر على وليداتنا اختي. يعني برك باش نصحح لكم المعلومة، ماشي الواحد متبرج راهو ماشي مليح، يمكن هذاك المتبرج قلبه نقي على اللي داير الحجاب. انا هذه دائما نقولها اختي، والمظاهر خداعة اختي. ما تشوفيش هذاك الانسان تقولي بلي هذاك الانسان بالبالي ولا هذاك الانسان عندها صفحة راهي خامجه راهي مش بنت فاميليا، يمكن بالك هذيك تكون بنت فاميليا اكثر من ممكن اللي جابتك. يعني غير باش نقول لكم زعما هذه هي، انا غير نبغي نصحح المعلومات ونبغي نبين لكم شكاين، هذا ما كان. انا والله ندير لكم ال live H24 والله تشوفوا العجب، والله غير ما نبغيش، والله راه كرهت نرفد ال portable ونقعد هكا في فرنسا normal، بلاد la liberté، فهمتوا؟ انا نروح ندير لك كاميرا دروك راني نتمشى، بالك كاش وحده تكون مع صاحبها، كاش وحده تكون مع كاش واحد، ايا وغدوه يشوفها بوها ولا تشوفها امها ولا يشوفوها كاش وحدين يروحوا كاش واحد شو كاتلين على رقبتي، فهمتوا؟ شحال من وحده تقول لي ريم في ال marché ديري ال live، ما نديرش، ما نبغيش نبين الناس، ما نبغيش، pourtant c'est un endroit public، فهمتوا؟ ما نخاف البنات، نخاف هكا نتمشى ون كاميري، نخاف على داك الانسان، parce que حنا دمنا حامي، حنا الجزائريين كيما هكا، يشوف اخته ولا يشوف بنت خالته ولا يشوف دمه حامي بعيد الشر يدير الكريم. انا ما عنديش هاد العقلية البنات، الله غالب، انا كيما هكا، هذه عقليتي، هذه عقليتي. قلت لكم مرحبا بك، خمسة وخميس من شهر، شكرا ربي يخليك حسونه، ربي يخليك حبيبتي. ها والله قلت لك ريم راه بوك راح يخدم، راه خدام، راه يخدم بويا يخدم كاع السيمانة H24 يخدم. ها والله لا والله اللي خاف سلم يا عباد ربي، والله اللي خاف سلم، ما نبغيش ندير مشاكل للناس. مع بسلامتهم هنا كاع يتمشوا مع رجاله، ما تعرفيها راجلها ولا تعرفيها صاحبها. اختي خلينا يرحم بابك، انا تاني عندي بناتي، ما نبغيش على بنات الناس المشاكل. هذه هي، شوفيني غير انا بزاف كي نكون في فرنسا. نوري لك normal هما يتعانقوا تحت ال rond-point كسلين. تريكو، هذا تريكو، هاني لابسه تريكو عمر، ها هذا تريكو، خليه كلشي تعسوه. ها هو تريكو، ها هو داس الثاني، فهمتي؟ هذا تريكو، انا نبغي تريكو تبا قعدي غير تعسي نتيا شوية. هاد الحية كي بنينه. اجي تشوفوا، هاجي، ها والله قالت لك تصبحوا تاكلوا كي الكلاب. يشرفني اختك باش نكون كيما حيوان ولا نكون كيما انسان كيما كيفك انت. في هذه اللحظة نتمنى نكون حيوان احسن باش ما نردش عليك. الحيوان ما يهضرش مع الانس، يهضر غير مع الكلاب اللي كيما كيفه، فهمتك؟ ها ولا وهي علامة قهوة في البلاد ما شاء الله. البنات انا نروح نلبس جلابتي ولا ما حنفيش هادشي، نروح للمقبره. هاو نخيتك، هاو cœur de miel وتجي عندك تقول لك روحي سوتيانك راه مدخل زايري سوتيانك وسهل الحال، هاو ترضي عليها. هي ما حشمت من الناس، انا غادي نحشم اختي. هي انا غير كيف كيف، فهمتي عمري؟ ها والله هذا ما عرفته يتاكل ولا لا. لا ما يتاكلش، خليه ياكل كاع. قالت لك ما تخافيش نشكو بيك على ولادك اللي خليتيهم، ما يقدروش يشكو حبيبتهم مع بوهم، ممنوع لو كان تخليهم، اللي يروح يشكي هو اللي باص روحه، ممنوع لو كان تخليهم عند براني. واه هذا قانون في فرنسا حبيبتي، حنا نعرفوا القانون ونريسبكتو القانون الحمد لله يا ربي. وكان تخليهم par exemple انا كنت انا وراجلي هودنا وخليناهم، c'est interdit. بصح déjà plus de 15 ans si je me trompe pas، plus de 15 ans تقدري تخليه normal غوريان في الدار عادي. شوالا صغار c'est interdit plus de 15 ans واقيلا، parce que خاطر تفرجت روبورتاج كيما هكا لاكو عاقلين هذيك العربية اللي هودت وهودت هذيك العربية وخلت ولادها صغار في الدار عند الجار. عيطت الجار قالت لها خلي جماعة les commentaires اللي متكررين انا نبلوكيهم. قلت لكم باللي خلت ولادها في الدار والجار هو اللي كان يعسف على هذوك الدراري. Alors قارعوا لها les gendarmes، قارعوا لها عند كي دخلت l'aéroport، كي دخلت داوهم منها. كان معاها غوريان في عمره واقيلا 2 ans ولا 3 ans. كي قالوا لها باللي هضرنا مع ال juge وغادي ندوا لك هذوك زوج، قالت لهم وقالوا لها راح نديكم الصغير. اش قالت لهم؟ قالت لهم ادوها هذوك بصح ما تدوليش هذا صغير. اختي قانون قانون حبيبتي، وحاجه كاع وين كاينه قانون ريسبكتوها عزيزتي. هذه هي ربي كاين كاع العام عزه، ربي ماشي غير نهار الجمعة، ربي كاين نهار السبت والحد والاثنين والثلاثة والاربعة والخميس والجمعة. يعني تفكر ربي كاع السيمانة، ما تفكرش غير نهار الجمعة. فهمتي؟ الزبدة كاع كليتها والله لا بنينه. تعرفوا من وين ما درتش ال live في التيك توك؟ فكرتني الشيء اللي عندي توحشته، زعما ما شو راي. كنت تاكلي بزاف وضعيفه. البارح ما تعشيتش، ركبت هاك بلا عشا عييت. قالت لك oui je me rappelle. يقولوا لك هنا البنات اللي يعرفوا يقولوا لك كي يكون مع le papa c'est pas interdit. يكذبوا عليكم يقول لك انا رحت وشكاو لي بولادي، non c'est pas vrai. فين قانون نقطة، فهمتي؟ Imagine-toi ما مطلقه مع راجلها، الدراري نقول لهم عند la maman، le papa راح يسافر ولا la maman بغات تسافر ودات ولادها عند le papa، c'est pas interdit. ايه شهيتك في الجنة حبيبتي سوما، c'est pas interdit حبيبتي. Interdit par contre كي تخليهم مع الناس غرباء، ماشي واحد من les parents، وكي يكونوا des mineurs يعاقب عليها القانون، فهمتي حبيبتي؟ ولا تعرفي les gendarmes روحي شكي، روحي قولي لهم ريم راهي في البلاد وخلت ولادها مع بوهم، روحوا راكم واقفين. هذا جا منهم طاسيله راجلي. وحوشكم. اصلا كي تشكي غادي يدي الاسم ولا اللقب تاعك، وتشوفي من بعد ندير فيك. كيما فضحتكم نزيد نفضحكم، نزيد سوايعكم واحد اخرين. قالت لكم آية الرحمن ما شاء الله. شوفوا اسمها، شوفوا الاسماوات هادو كاع، والله غير épingler لكم commentaire. شوفوا انا والله اختي اسمي ريم، بصح ما نقولش الكلام اللي قلتيه على ديك الرجال ولاو يخافوا يتزوجوا كثرة العنوسه. شوفوا الله يبارك. صباح النور صوفيا، شكرا على l'abonnement حبيبتي. شوفوا الله يبارك ونعمه التربية، والله ما شاء الله تبارك الرحمن، ça fait plaisir. آية الرحمن الله يبارك، الله يبارك، والله العظيم غير فخر كبير، فخر في اختي للاسلام. انتيا normalement بعد ما كملت الرسالة normalement يهضروا عليك، والله غير فخر. الله يبارك، الله يبارك، الله يبارك. خبروني دايرة حجاب ولا لو كان noir et blanc مانيش نشوف. الله يبارك، الله يبارك، الله ça fait plaisir والله العظيم ça fait plaisir. نهار اليوم الجمعة على بالك. الله يبارك، الله يبارك، الله يبارك اختي. الله يبارك حبيبتي، ça fait plaisir. قال لك تحياتي بالمغرب، مرحبا بك مهدي. انت ماما راه مع ماما اللي مخلطه لها جد الراسه تاع والديها. دارني نشرب القهوة، نجيب كاس نشرب شوية jus. قلت لك عيا كل شيء هذا معاه. شتي حرمه هكا يدير لك. الحمد لله يا ربي. البنات انا خليكم، قلت لك كبري قلبك باللوطه عادي، والله كي تشوفي كيما هكا صاي ما نقدرش نزيد اضافات، يعني شفتوا بعينيكم. Bon vendredi، merci، جمعه مباركة ليك تاني فلوق. قالت لك الريق اللي رحتي عنده كنت نرقي عنده، بشفع عليك ام انس، ربي يشفي كل انسان حبيبتي. انا نقول لكم البنات تهلوا لي في روحتكم، حبكم انا، نتلاقوا ان شاء الله غير في الخير. وشي هكا نرجع عندي نروح للمقبره، راني باغي نروح للزاويه، راه عندي عرضين اليوم اللي كاع نديرهم، كاع نلايمهم ونديرهم. نحبكم والله نموت عليكم، الله يفرقنا بلادنا ان شاء الله. بسلامه البنات.